تقول لك نحس ان كو دو بوانيار في كرشي ولا نحس واحد يجوز عليا في الباربولي. السلام عليكم، واسمي شايب إيمان، في عمري 29 سنة. Je suis animatrice TV et chroniqueuse radio وعندي بطانة الرحم المهاجرة. Quand je suis tombée enceinte عندي 5 سنين بداوني des symptômes. Déjà que درت une grossesse très difficile, une grossesse à haut risque, une hospitalisation. هادوك les symptômes قلت sûrement عندهم علاقة بالحمل تاعي. Mais le problème c'est que مور الحمل و des années مور الحمل كانوا مازالهم عندي هادوك الأعراض. J'avais des douleurs في البطن تاعي، كانوا عندي دي دولور في ظهري، دي دولور يحبطوا لي حتى لرجلي، كانت عندي اون فاتي كرونيك. تما ما ندير اون بون نوي دو سوماي نرقد 9 سوايع نوض الصباح مدقدقه كيما نقولوا. اي دونك شفت ان روماتولوج، شفت ان انترنيست، عاودت وليت عند الجينيكولوج يقولوا لي بلي كيا ريان دو تو. باغ كونطخ ا لانتيريور دو موا كنت على بالي بلي كاين حاجه، دونك جي با لاشي حتى وين عاودت مون جينيكولوج قلت له نو يفو كو نحوسو ونصيبو. اي فينالمون il m'a diagnostiqué وصاب عندي بطانة رحم المهاجرة. هي مرض مزمن يقيس النساء من لاج دو بروكري حتى لا مينوبوز. حنايا في الرحم تاعنا عندنا غشاء، وفي هذه الحالة الغشاء هذاك نصيبوه موجود en dehors de الرحم، تما راح يلصق في d'autres organes. Une femme sur 10 est atteinte d'endométriose، و40% من هذوك النساء اللي مرض عندهم مشاكل في الإنجاب. لي ستاتستيك يقولوا بلي qu'il faut une moyenne de 7 سنوات باش يحطوا لو دياغنوستيك على لوندوميتريوز، وتقدر تروح حتى ل 12 سنه. انا دو مون كا كان لازم لي 4 سنين باش عرفت باللي انا مصابه ببطانه الرحم المهاجره. كيما تبانش في ليكوغرافي يمدلك ايغام، وفي ليغام الا ما بانش بزاف كاين اللي يديروا دي سيليوسكوبي دو دياغنوستيك كاريمون باش يعرفوا واش كاين داخل الجسم. كي تسقسي نيمبورت كال اندو غيرل تقول لك نحس ان كو دو بوانيار في كرشي ولا نحس واحد يجوز عليا في الباربولي. Il faut savoir que هذا المرض ما راهوش مرض جديد، il existe depuis très très longtemps، وكاين دي بيرسوناليتي في العالم كامل هضروا على المرض تاعهم، من بينهم لي بلو كونو هيلاري كلينتون، ماريلين مونرو، باميلا أندرسون. في فرنسا عندنا لا شانتوز اكتريس لوري دايوغ اللي هضرت على سا مالادي وعلى سون كومبا باش تجيب ان انفون. اي دونك هاد لي ديرنيير زاني رانا نسمعوا بزاف على هذا المرض. انا اون فوا que j'ai été diagnostiquée, j'ai été soulagée parce que je me suis dit il y a bien quelque chose finalement. Directement on m'a mis sous traitement, j'étais sous hormonothérapie. تما داروني sous ménopause artificielle، يحبسونا كامل عاده باش لي دولور هذوك ينقصوا. مي l'inconvénient c'est que هاد لي تريتمون هرمونو عندهم ثاني دي كونسيكونس. عندنا دي دولور au niveau de العظام تاعنا ولا فاتيك زيد تقوى encore plus. c'est une maladie chronique اللي ما عندهاش ان تريتمون. واش يقدروا يمدونا غير دي هرمون باش ينقصوا لنا من الاعراض تاعها. كاين اوسي لي تريتمون سوا حب نشربوه حبوب، سوا يقدروا يكونوا دي انجيكسيون. مي باغ اكزومبل كيما لي انجيكسيون الجينيكولوج قال لي بلي هاد لي انجيكسيون ما نقدروش نديروهم بلوس دون اني في الحياه كامل على خاطر يفتتوا العظام. وي فو سافوار اوسي كو لي تريتمون ils sont très très chers. ça peut aller من 6400 دينار حتى ل 18000 دينار، ça dépend du traitement. إلا كان نشربوه ولا كان une injection. سييت ندير quelques recherches من جهتي باش نقلل من l'utilisation تاع الأدوية. donc هذا ça reste un choix personnel. j'ai essayé l'alimentation anti-inflammatoire، زعما نقصوا les produits laitiers، نقصوا اللحوم الحمراء. j'ai essayé aussi de faire des exercices de yoga sur le net، ولا carrément la bouillotte، la bonne vieille bouillotte معمرة بالماء سخون وتنحط فوق الكرش et puis c'est tout. j'ai décidé de créer Endométriose Algérie باش نجمع النساء المصابات. قريت une fois un témoignage تاع une femme اللي مريضة بالأندوميتريوز اللي قال لها son médecin بلي c'est une femme stérile، بلي elle pourra jamais avoir d'enfant. et finalement elle a pu tomber enceinte et quelques années après elle a pu avoir un deuxième enfant. وشنو هي العبرة اللي نخرجوا من هذا الشيء؟ c'est que ça reste une maladie اللي ما راهيش معروفة بزاف. tant que تكون عندنا l'espoir في la vie rien n'est impossible، il faut juste y croire.